السلام عليكم حباباتي، كنتمنى اليوم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت الاكسيون باش نوريكم عروضات جداد والغيديكسيون دايرينهم اليوم، وبغيت نوريكم علاش لا. مهم نبداو لكم بهذا الغيون تاع الجاردن. مهم نوريكم دابايا لي بري ولي برودوي اللي جابو لي ماتيريال ديال الجاردن، راهم جابوهم هذا الاسبوع. وهذا لاغموار كلي كيدير تقريبا 2 اورو 22. كاين هاد لي فاز لو فيغ الغوز 2 اورو 93. البوجي بارفيمي 1 اورو 33. هاد لورلوج ميغال 1 اورو 55. لي طابي فوس 4 اورو 95. وهاد لي بلاي جايبين فيهم بليزيور كولور، انا نوريكم بلو بري 7 اورو 95. كاين هاد الشيفون ديال 1 اورو 29. وهاد الإيتاجير 6 اورو 95. لي بانتور لوازير 1 اورو 49. وهذا ب 79 سنس. انا نوريكم لي كرايون 1 اورو 49. الماكياج جايبين لي كوفر كادو 1 اورو 59 في هاد لا كولور. اي لي باليت كاين بهاد اللون، واحد اللون اخر 1 اورو 95. كاين هاد باليت ب 2 اورو 49. وهاد البونطالون 3 اورو 97. كاين هاد الشورت كرون 2 اورو 97. نسيت نوضح لكم. اي لي بارفان صغيورين 75 سنس. لي باسكيت كاين بالبلون اي غوز بيبي 7 اورو 99. لي برودوي لابيسيل اي برودوي نتواياج توما دايرين ريديكسيون. نقرب لكم البخي الا بان لكم. كاين هاد لي صوندان 3 كولور نوار غري اي دوري 4 اورو 99. كاين هاد لي باسكيت 2 اورو 99. هاد الغاديو 14 اورو 94. لي بول 4 اورو 19. اي لي زيكوتور سبور 3 اورو 33. انا نجبد نوريه لكم دابا. كاين هاد لي بونبون تاع لو باك اي لو شوكولا بليزيور موديل اي ديفيرون بري افيك لو ريدكسيون. كاين هاد لي بوط رونجمون ديجا كانوا. اي هذا اللي يلعبوا فيه الدراري. بس نقرب لكم الاسمنه باش يبان لكم بوضوح. البوجي ديجا راه كانوا. غدا نوريكم. جابوا حاجه جوج جداد دابا بلاتي نعاود. 5 اورو 95. راه كبار. وهذا فيهم ريدكسيون 1 اورو 33. هادو 4 اورو 44. وهادو ديجا كانوا راه دايرين فيهم ريدكسيون. هادو جوج كبار كاين في الكغي الغوز بيبي 7 اورو 49. راهم كبار اكس اكس ال. كاين هاد لي لامب في الفيغ الكغي 7 اورو 95. لي زوطخ موتيف 5 اورو 95 في الفيغ لوطخ 9 اورو 95. نبين لكم من بعيد باش يبان لكم بليزيور موديل ديال لي لامب. ونقرب لكم هدايا تاو يلا جابوه جديد. بلاتي نقرب لكم الثمن 8 اورو 95. لي كوسان راه ديجا كانوا.
غادي نوريكم واحد الموديل 4 € و95 في الكغي. هذا في البلون كاسي لا اوس دو كوسان 3 € و49. اي لي بلي كاين بليزيور موديل. كاين هذا في البغيون نوار 12 € و95. هادو ديجا كانوا ب 19 € و95 في الميزور 220 على 240. هادو يلا جابوهم جداد بليزيور موتيف. وهادو غنوريكم راه فيهم الغيديكسيون 7 € و95 فيها 140 على 200. غنجبد لكم هذا باش يبان لكم هذا الغوز هذا. وكاين في الدوغي ناسي نوريه لكم. كاين هاد دو موديل ديجا كانوا 8 € و95. كاين في الغري اي البلو. غنوريكم هادو يلا جابوهم جداد. كاين بلون كاسي اي لو فير 12 € و95. كاينين هادو ديجا كانوا في البلون اونغري، دابا جابوه في الفير كاكي كلير 13 € و95 فيهم 220 على 240. هذا كي زوين تاع النمر. هذا الطابي فوس 4 € و95. وهادو ديجا كانوا. بغيت نوريكم واحد لونتيرن جابوهم جداد ب 77 سنس. هادو ديجا كانوا. مي لي بلاطو نوريكم بليزيور ديفيرون بري. 2 € و99 كبار والصغار 1 € و99. وهاد نوتخ موديل 2 € و99 اي لو بتي 1 € و99. هاد لونتيرن دوري ب 4 € و99. وهاد لونتيرن جابو فيهم البلون كاسي الفير اي نوار 3 € و65. هادو ديال لي فوتو كادر كريستال 2 € و95. هاد الكادر هذا تاع لا كارت بلون سفير 12 € و95. وهاد لاغب ديال الفوتو ب 2 € و98. قرب لكم لو بري. اي لي سيرفيس نوريكم الاسمنه. نقرب لكم 2 € و77. هادو ديجا كانوا. اي بليزيور مود ديفيرون بوجي 5 € و95. هاد لي بلونط اوفال نوريكم 9 € و95. وهاد البلونط هذا 4 € و99. كاين هاد لو بو 3 € و49 الصغار. وهاد المتوسط ب 6 € و49 والكبير فيه النوار 10 € و98. كاين هاد الموتيف هذا 4 € و99. وكاين هادو الا جابوهم جداد 4 € و98. هاد لي فاز هذا بوغ دوغي والصغير فيه 2 € و98. هادو يلا جابوهم جداد 4 € و79. وهادو يلا جابوهم هادشي جداد. لي بواط 1 € و95. نوريكم من بعيد باش يبان لكم. كاين هاد البلاطو هذا 3 € و99. وكاين هاد صغار 1 € و49. انا نقرب لكم. كاين البلون الغري نوار. هادو يلا جابوا نوتخ موتيف. وهادشي ديال ديغيزمون. بغيت نوريكم هاد لو سيت جاردان 95 € فيه دو شيز اي طابل. لي سيشوار كاين فيليبس براون
€9.95 même prix. Puis les sœurs au pied avec la brosse et les crèmes et la crème aloe vera ça aussi نبين لكم من شي يبان لكم بوضوح. كاين هاد الصابون تاع لما €1.39. كاين هاد لابغوص كدير €6.95 فيها بليزيوغ بروس انا نوريكم. وكاين هذا ديال الرجلين غابي €1.55. كاين هذا لي بغوص فواياج €2.79. كاين هذا البامبوش €1.99 والكولغيت الكبير €2.49. كاين هذا الماسك الفيزاج €1.59 وهذا لو سيت سيرفيس 13 بياس €4.95. كاين هذا بونبونيير غراند €4.95. وهاد لي بول الغري البلون ب56 سنس وهادو ب72 سنس. كاين هاد بونبونيير €1.49 وهادو راه ديجا كانوا لا سيمين باسي. بغيت نوريكم هادو اللي كيديروا فيهم العطريه تا هما بلاتي. نوريه لكم كيدير €1.52. كاين هذا اللي كتغابي فيه ليغوم €8.93 وهذا ديال النيسكافي €1.99 زويونين. كاين هاد لاباغاي اشوار 12 غارونتي €9.99. وهاد لي برودوي راكم عارفينهم. بغيت نوريكم بارفوا كيجيبوا لي بيكربونات صودا €1.59 وهذا لو كيت تاع لي سورسي €1.79. نوضح لكم فيه 5. كاين هاد باليت كدير €2.49. انا نحل لكم باش يبان لكم لا كولور. كاين بليزيوغ شوز مع لا ريدكسيون ça aussi. les cils les palettes وهذا رونجمون تاع البيديكور الاكسسوار كيدير €8.95. هذا السيروم €1.69 et le produit pour les mains €1.33 €1.53. وهذا يلا جابوهم جداد. لي ماسك بور لي مان كدير 84 سنس كيما افوكا. وهادو لي جيل دوش كريم دوش. نوريكم من بعيد. كاين هاد لي سوان €1.99 تاع المساج لو كور. هذا تا هو هذا فيه فيتامين او. اي لي بارفان جابوهم جداد هادو €9.95. هادو ديجا كانوا اي لا غاس ديجا لو بري €19.79 ولكن بارفوا كيدير فيها الغاديكسيون. بغيت نوريكم واحد الموديل جابوه هاد الشكل هذا كيدير €9.95 واللي حدا رويال €1.79. كاين هاد لي بتي راه داير فيهم غاديكسيون 75 سنس. اي بور لي سوان بور ماكياج راه دايرين فيهم غاديكسيون. قرب لكم.
المهم لي باليت لي بانسون 3 بياس فيها 3,45€. لي باليت ديجا فيهم الغيديكسيون. كاين هذا ماسك بور لي مان 84 سنس، وهذا اللي حداه 69 سنس. كنتمنى ينال اعجابكم هذا الفيديو، لا تنسوني بالاشتراك فضلا وليس امرا، وفي حلقة قادمة مع فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.